السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، وياكم الأخ حمودي العراقي. الشباب طبعا نزلت البارحة فيديو التكرار الجديد، والفيديو طريقة التعديل القصور يعني بعد التكرار الجديد. لايكات ما جتني لل page لأنه شو اسمه أنا الأفضل طبعا، فما تجيني لايكات، هذا الشي طبيعي. وبيجات اخذوا مني الطريقة وما ذكروا حتى اسمي، مثلا احمد بيكاتشو حضرني من نشرت الطريقة عنده، على مود شنو يجي يسوي الطريقة على اساس هو مسويها. المهم انا اظل افضل منهم، لا احمد خير بيكاتشو ولا غيره طبعا شباب. المهم اظل افضل اني، وعندي طريقة هسه جديدة، وش يحجون خلي يحجون، شو يقولون خلي يقولون. المهم شباب نفتح برنامج تشارلز، ما علينا بالله الفارغة، نمسح كل شيء، نفعل ال breakpoint. بعد ما فعلنا ال breakpoint طبعا هاي الطريقة لعيونكم نحرك فد شيء بالمزرعة، لعيونكم شباب، ولعيون اللي يقولون احنا هكرز بالمزرعة وحاسبين نفسهم من صدق هم هكر، هم كل شيء ما يفتهمون. بعدين دسنا execute تطلع لنا هيجي. ايش راح نجي نسوي؟ راح نجي هنا على المتجر، يعني طريقة همينة ما اوصيهم خلي بوقوها، نروح على البذور، بعدين نقلب على الصفحة الثانية نروح على العشب، نشتري مثلا 15 عشب. اذا واحد okay هنا أنا اذا خمس حيوانات من ذولا الثور فرنسي، يعني لازم لهم 15 عشب، راح ازرع 15 عشب. نحسب okay شباب، نجي على العشب، 1 2 3 4 5 6 لهنا طبعا كلها شباب. على كل يعني عيب يعني فيديوهات النقل وما يقولون اسمه، هاي الطريقة لحد هسه ما حد مسويها ولا واحد، خلي يجي واحد يقول لي انا مسوي هاي الطريقة، همين الطريقة راح تنباق مني وما حد راح يذكر اسمي. على كل انا راح اتواصل وياكم وراح اظل انشر، وهاي الطريقة اهداء لكل اصدقائي. طبعا اخويا بال group قال لي، اخويا محمد الغريب قال لي لا تنشر الطرق، ولكن انا نشرتها وقال لي انه حياخذوها ما يذكرون اسمك وما ذكروا اسمي. نيجي بعدين شباب لازم عندنا سماد خارق، الطريقة تعتمد على السماد الخارق، نسمي سماد خارق 15 واحد. okay شباب بعد ما نسمدهن ايش راح نجي نعمل؟ نجي نحصدهن واحدة واحدة، نحصدهن شباب. شباب لايكاتكم البيجي هكر المزرعة السعيدة حمودي العراقي، وذاك المصري حاسب لي نفسه هو هكر وما ادري شنو. على كل هو يجي يبوق الطرق مني وراح يقوم يقمز على العالم. المهم ما حضرت من page مالته، خلينا نشوف منين بعد راح يبوق. المهم شباب نجي هنا نحط بخمسة فقط عشب نخليهن. انا راح اظل انشر، ما راح اوقف فيديوهات جديدة ان شاء الله لاجل الناس اللي تحبني وتتواصل وياي. نرجع ال gateway الثاني، ال gateway الثاني نسوي له clear other، click يمين repeat advanced، نخلي 100,000 على 100، 100,000 على 100 شباب. okay او مليون ماكو اشكال، نقول له كرر. راح ارجع لكم شباب بعد ما يكرر، او لا راح ابقى وياكم لانه عندي كم يعني شغلات بدي اقولها. يعني هسه اني دا انشر فيديوهات وما ادري شنو، من يجي واحد ياخذ الفيديو يعني على القليل اذكر اسمي يا اخي، اخذه ما قال لك شي، يعني بس اذكر اسمي، والله ما رايد من عندكم شي غير بس تذكرون اسمي. شباب هاي الطريقة راح تزود لنا الذهب. اكو ولد ناشرها قديمة وما ادري شنو، نفس الطريقة عدلت عليها اني وما ادري شنو، ذيش تقطع ذهب، هاي راح تزيد ذهب، وراح تزيد عندنا مستوى، وراح تزيد ايضا عندنا العشب. يعني 3 عصافير اضربهم بحجر مو عصفورين. ندخل على المحاصيل، عندنا عشب 617، حنشوف ايش قد حيصير بعد الطريقة، بس لازم الطريقة تعتمد على السماد، وانا ما اريد اصرف السماد فما ادري اسوي الطريقة. okay شباب لازم كل ما تخلون حيوانات تكررون عليها اكثر كل ما يزود لكم مستوى اكثر. انا خال ذني لهم بعدين راح اسوي عليهن، عندي طرق جديدة اسويهن اجربهن على ذني، على كل ثور من ذني. ونشوف طريقة. المهم شباب، من تسوون على هواية وعشب هواية تخلون، ولازم العشب اللي تخلوه مو عشب من الحظيرة مكملي، لازم تسمدوه وتكملوه، تحسبوه شقد ياخذن ذني وتحطوهن وتكررون، والطريقة كلش حلو. المهم شباب، حشوف الطريقة ايش قد راح تعطيني، ولايكات، اهم شي اللايكات لل page. هاي الطريقة مثل ما قلت لكم ولا واحد مسويها، واكو page اسمها هنجنك يا زين، طبعا توهم نشروا الطريقة اللي انا باعها نشرتها، وثغرات مزرعة سعيدة ال page مالتهم لحد هسه ما ناشريها وما ادري شنو، وهسه بدأ يعني من يقعد الاخ ينشرها لو شوف منو يقعد. المهم شباب، انا اول واحد من نشر الطريقة وكلها اخذتها مني، انا ردت اوضح لكم هالشي بهالفيديو، وهاي الطريقة نزلتها بس يعني على مود التوضيح، ما ردت يعني بس توضيح، ردت انزل لكم اياها طريقة، وش وقت ما اريد انزل فيديو انزل، وكوما عندي طرق. okay شباب، المهم طريقة الدنانير موجودة والله. شوف هسه دنانير صفر، لانه كنت اجرب اسوي طريقة دنانير ما ادري شنو منا وراحت دنانير. المهم لقيت ان شاء الله طريقة اليوم او باكر او عقب باكر، المهم انزلها. حمودي العراقي، لا تنسون اخوكم حمودي العراقي. okay شباب، واسف اذا الحكي مالت شوي راح زايد، حكيت على حد بس شوي ضوجوني. المهم العد شباب وصل 6000، راح ارفش المزرعة. okay قبل ما ارفش المزرعة خلي اشوفكم، لانه اكو ناس بلا زحمة شلون انت كذاب مدري شنو. okay شباب، راح بس اوقف البرنامج على مود اعطيك صورة، او لا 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 ما يحتاج، احنا المستوى مالتنا، خلي اكتبه بال Word. okay حكتب الذهب واكتب الخبرة ونشوف ايش قد راح تزيد. okay شباب، okay شباب بس اكتبهن. 1، 2، 3، 4. okay شباب، هذا الذهب مالتي. اجي هنا اكتب الخبرة مليون، ما يحتاج اكتب المليون لانه يعني راح يزيد مليون. 9 7 0 2 3. okay شباب، راح ارفش المزرعة ونشوف ايش قد راح ينطينا. طبعا هنا أنا 617 كانت عندي العشب مثل ما تتذكروا، 617. حنرفش ونشوف ايش قد صار عندنا. زيد خبرة شوية لو ما زيد، انا ما خليته عندي، هو لازم تخلوه عند 50,000 60,000، يعني هيك ارقام. المهم شباب، كانت عندنا سبعة وتسعين وثلاثة وعشرين، زادت 20، الخبرة زادت 20. فلوسي صارت، كانت 9 2، كانت 1,000,900، 1,907، 1,927,000، صارت 1,928,000. شباب زادت 28,000، زادت 28,000. شفتوا شباب؟ زيادة طبعا كلش حلوة، زيادة كلش حلوة بالفلوس. okay 28 يعني مو قاصرة، ما خليته يعد يعني 5000، يعني انت اذا تخليه يعد لل 20,000 و30,000 يمكن راح يعطيك 100,000 او 200 او اكثر. يعني اذا تخلي اكثر من حيوان راح تكرر عليه، يعني راح يعطيك يمكن مليون. المهم كانت 617 صارت 619، زاد 2 عشب ايضا. والعشب زرعته شوفوه رجع، يعني بعد هذا حيزود لي بعد هذا من يكمل همينه. شفتوا شباب؟ يعني طريقة كلش كلش حلوة، وانا حاضر لكل طلباتكم. وفوق هذا مو بس هاي الفلوس، هذني كملن وبعد بيهن. شوفوا شباب بعد بيهن عشب، يعني طريقة كلش كلش حلوة. وياكم كان اخوكم حمودي عراقي، ومثل ما قلت لكم لايكاتكم للبيت.